شبابكم. اليوم معانا هذه اللعبة شريتها من السوق، فيلا نفتح اللعبة. يلا بسم الله. ياي خلينا نطلع. أول شيء راح نطلع شوي شيء طاح وحشيله شوي. هاي ما شوي طاح الحمد لله سبته. الحين بنفتح هذا الرمل، نفتح البنفسجي. بس أول شيء لازم وين أحطه؟ لا وين أحطه؟ خلاص هنا راح ناخذ الرمل البنفسجي. ينقص خلنا نزرعه تحت البطاطس. اوكي ينقص كذا. نفتح شوي بس ما أعرف شلون نحطه بالمقص. نشوف اوكي الحين جبت المقص. الحين خلنا نفتحه. بخلطه بحط. أنا بشيله بيدي عشان يصير نفس الخطوة. نحط شوية هنا أو نحط هذا هنا، أو يمكن نحطه كذا. واحد هنا واحد هنا. واحد هنا شوي. ياي يلا ياي شوفوا الحين. الله صار حلو. خلنا نخلطه. نحط هذا هنا. ياي خلنا نخلطه. ياي خلنا نخلطه. الله شوفوا تغير لونه حلو. نبي نحط زيت. نخلط شو نخلط. خلاص يلا نخلط. اصلا هذا كان مكسر قاعد ما يبغى يخلط. بجيب من هنا شوي واسوي شوية دونات. دونات يعيش دونات حق المتابعين. يلا نحط الدونات حق المتابعين. شوفوا يلا الحين خلينا نسوي دونات. الله شوفوا دونات الله مات. هذا وش ثانية أو نفتح من هذا الجليتر. صح أنت بس.
أحطه بيدي. يلا خلاص يكفي. خلينا نشيل هذي نحطهم عشان أحط هذا الخرز. هاي خرز. نحط شوية، راح بنحط شوية من ثاني. الله وايد حلو. البام صح صح سهل صح سهل صح. الله حلو. اوي ياي بامبامز بامبامز. ياي وايد حلو البامبامز. خل نسوي يدينا صح. في شي ثاني استخدم او خلاص خل نسوي. لا هذا احلى عشان احلى. نحط لا صح صح صح. اول شي خلنا نخلط. الله خلنا نخلط بس في خرز. الله شوفوا البامبامز. حطيت البامبامز والخرز طلع يجنن. الله يجنن. كأنه سلايم بس هذا مو سلايم هذا. ياي ياي قراطيس صح. في وايد بامبامز. سويت give me those bonbons. One for you, one for you. هنحط وايد زينة. وايد زينة. في زينة ثانية. أيوة هذا الزينة. خلينا نحط زينة. حلو الزينة صح. حلو الزينة صح. همزح مع المقص. اتوقع نحط من يكون كذا. في هذا خلنا نفتحه نحط شوية منه عشان ما نبغاه يصير كثير. صح أنا عرفت أنا مقص. Yes. لا نقدر نopen more. خلاص. ايوه. يلا. ما يبغى يفتح. خلنا نفتح شيء ثاني يمكن أسهل. أو خلنا نحط هذا شوية نحط مع الزينة. أول مرة أحط خرز بالسلايم أو كذا. بام بعد أحط. بسوي للمتابعين أحلى آيس كريم. يلا أول شيء خلنا نحط وش النكهة تبون؟ نكهة
عنب والبرتقال. طيب هذا لا صح، نقرا عنب والبرتقال صح. يلا نحط عنب والبرتقال ويلا نغطي. تك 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 تك. شوي وراح بيخلص. نحطها شو ايوه. رتب الايس كريم حق المتابعين. شوفوا خلق الايس كريم هذا، وش اسوي فيه؟ اذا جاء عندي الماء معي اخذ باخذه، بس يلا تحطين هذا وتمسحين من برا وش داخل الاسكريم. رينبو. لا داخل الاسكريم. هنحط هذا هنا شوية. ايوه كذا. متابعين لازم تحطوا لايك وشير سبسكرايب. باي.